مباراة بين الكبار، دربي الشموخ، دربي التحدي، دربي الشجاعة، دربي القوة. دسار الافريقي ضيف باردو تكفيه نقطة التعادل، مطالب بالفوز دون ترقب وانتظار عقارب الساعة في تونس، كيف لا، وهي أهم منذ البداية. مباراة متعادلة أصفار، تقريبا نفس النتيجة. هو كومباوري البوركينابي وياسين الشماخي التونسية، هذا رمزي جرمود الشماخي، انطلاقة مع سليمان شك المتابعة، كرة هدف أول يدية على للفرصة الأولى والتهديد الأول الصريح للنادي الإفريقي بعد هذا الهروب والتسرب من جانب ياسين الشماخي بكرة ملعوبة للنادي الإفريقي. جيما نجم رياضي بن المتلوي على الكأس الثانية الملعب التونسي، تسديدة قوية، تجربة مع النادي الإفريقي وشبيبة القيروان. السيد اسكندر العبيدي، كرة ملعوبة طويلة في منطقة الجزاء، يجي يوم 3 فبراير بهدفين لصفر. هذه كرة للنادي الإفريقي، إعادة لمسة إلى اليمين، توزيعة، كرة خطيرة وليد الحسني بعد التوقيع على عقد مبدئي مع النادي الرياضي الصفاقسي. هذه كرة خطيرة، تكوين في فريق الترجي، كرة ملعوبة من هيثم العيوني على القائم الأول، 89 في الرابطة المحترفة الأولى في مسيرته التحكيمية الشخصية. سليمان تشوك وركلة جزاء والأخير للخبير الدولي كما ذكرت في فترة الراحة بين للنادي الإفريقي. ركلة الجزاء السابعة هو الذي سيتولى، يتقدم بلال، عيفة بلال يزداد الهدف الأول، 1-0 للنادي الإفريقي. هدف أول، النادي الإفريقي يضرب، يسجل بإصرار بلال العيفة، يباغت الحارس علي جمل. الهدف الأول في صادق السالمي، 1-0 يتقدم النادي الإفريقي على الملعب التونسي بهدف بلال العيفة. الجزاء قرار الحكم قرار غير صحيح، لا وجود ركلة جزاء، هناك خطأ على مهاجم الفريق الافريقي، رجل اليمين اللاعب الافريقي هي التي عرقلت اللاعب المدافع، وكان يجب احتساب خطأ على المهاجم وليس ركلة جزاء، وقرار الحكم بركلة جزاء قرار غير صحيح. للملعب التونسي، كرة طويلة في منطقة الجزاء، انطلاقة حيفا التومة خزنة دار البورتال بركلة جزاء بلال العيفة بكرة ملعوبة في منطقة الجزاء. 2021 غازي عبد الرزاق، كرة على القائمة في سيناريو غير مرا والخضراء، دخول في تقريبا في وضعية 1-0. ننتظر كيف ستكون الخاتمة. بلال يمرر ماهر الحناشي، تسديدة قوية، كرة عالية خطيرة في المنطقة، انطلاقة، محاولة للملعب التونسي. ماذا هناك؟ عملية تمثيلية سينما، والبطاقة الحمراء لحمزة حدة. الكاس أنه كل الحالات كورة هذه المحاولة. حمزة حدة في الحوار الأخير بخبير التحكيم سيد تمام حمدون بعد ركلة الجزاء. كان أمامنا في الصورة في القيروان بتز الحاج علي رودريغ كوسي القائد النادي الافريقي في هذه الكرة من غازي عبد الرزاق، مرفوعة خطيرة لفلا منذ مرحلة الذهاب. هذه كرة خطيرة للنادي الافريقي الجديدة الثالثة بالنسبة كثيرا. كرة ملعوبة إلى أحمد المقصي، لم يرمي المردي، الملعب التونسي، كرة خطيرة، هبطة اتحاد بن قردان في المتلوي 0-0. كوكي محمد المكشر، شكري الخطوي، 80 دقيقة في المباراة. سنة المسعدي، توزيع كرة خطيرة، فرصة للتعادل، هدف التعادل يضيع بكيفية غريبة، يهدر كرة التعادل في توقيت حساس، في توقيت كان يكون ممتاز حساس. كرة تعود الملعب التونسي خطيرة، فرصة تسديدة كانت قوي، يسجل هدف التعادل، مطالب بالثاني لإنقاذ موسم. هذه كرة من عطرة شك طيلة هذا الأسبوع. فريق الكبير ممتازة، تسديدة من بلال آية مالك، بلال آية مالك، كرة على الطاير ممتازة، تسديدة فريدة والتصدي فريد دينا. ماذا يفعل؟ متابع من لاعبين، يحاول يمر، شكل دينا يدخل، صادق السوري، كرة لليسار، توزيعة خطيرة، فرصة لليت ونقطة المطالبة بركلة جزاء لتشاك ميدينا مع وتبديل المدرب حيشي أيوب بن مشارك. هذا خليل، ارتباك، عبطة، يسدد قوية، ممتاز عاطف الدخيلي. المباراة بعد كرة كانت صعبة، محاولة من ركنية، ارتبك هذا علي جمل، علي سن، وكذلك الحارس ياسين بونو حاول
أن يسجل الملعب التونسي، وفي هذه اللحظة بالذات يعلن الحكم الدولي صادق السالمي